اليوم يوم مميز، عيد ميلاد المخرج. أنا سويت له مفاجأة وطفيناها الشمعة، بس هاي الخاطر عيونكم. كل عام وانت طيب وانت بألف خير أخونا المخرج. هي. شكرا استاذ عاشور، تسلم. حبيبي تسلم عيوني. وهاي الشمعة همنا أنا مسويها من شمع النحل، وهنا سويت له فد شي راح اقول لكم ايش سويت له. هذا الشيء متكون من جوز محمص بزبدة الماعز، سمسم، تمر، جوز الهند، وبذور الشيا. وهنا الكريم او الصلصه الخاصة اللي تعجب المخرج هواية، الصلصه السرية، هو يعجبه فخلي هواية. نخلي شوية عسل مال جبل، الخاشوقه الخشبية. تفضل اخونا العزيز. عاشت ايدك.